الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده لا نبي بعده لا نبي بعده اللهم اللهم صل وسلم على صل وسلم على سيدنا محمد سيدنا محمد وعلى آله